السلام عليكم ورحمة الله. انتظروا يوم 6/6/2026 نبوءات نهاية العالم وتأثير مسلسل المداح، قطع الإنترنت عن العالم، فتح البوابات النجمية، توقعات صادمة. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل جديد. الضجة المثارة حول تاريخ 6/6/2026 على منصات التواصل الاجتماعي مثل يوتيوب وتيك توك تعود بالأساس إلى تطابق الأرقام الثلاثية 6/6/26، حيث يربطها صناع المحتوى بنبوءات غامضة أو سيناريوهات خيالية كنوع من جذب المشاهدات. إليكم التفسير المنطقي والأبعاد، وماذا عن الفلك، وما هي نبوءات ليلى عبد اللطيف حول هذا التاريخ بذكر رقم 6 3 مرات 666. السبب الرئيسي في اختيار هذا التاريخ هو الرمزية الرقمية، فاليوم 6 والشهر 6 والسنة تنتهي ب26، والذي ينظر إليها في سياق التكرار الرقمي كرمزية للرقم 666 في الثقافات الغربية وبعض النبوءات القديمة. يرتبط هذا الرقم بأحداث نهاية العالم أو علامة الوحش، ولذلك يستغله صناع المحتوى لنسج قصص خيالية مشوقة. السيناريوهات الشائعة على السوشيال ميديا: أولاً، الفيديوهات المنتشرة مؤخراً تربط هذا التاريخ بعدة سيناريوهات خيالية، منها تأثيرات تكنولوجية ومسلسل المداح، وبعض التحليلات ربطت الفكرة بأحداث درامية مثل الأفكار التي طرحت في مسلسل المداح حول العائدين أو السيطرة الرقمية، زاعمين أن هذا التاريخ قد يشهد بداية فرض بصمات بيومترية كاملة أو قطع للإنترنت لإجبار العالم على نظام مالي رقمي جديد. نظرية المشروع الأزرق والكائنات الفضائية: هناك من يربط هذا التاريخ بظواهر غريبة مثل الأجسام المجهولة أو تفعيل بوابات نجمية، والادعاء بأن تكنولوجيا الذكاء الاصطناعي ستستخدم لتزييف الحقائق أو إظهار مجسمات في السماء. نبوءات نهاية العالم كالعادة مع أي تاريخ يحمل أرقاما مميزة تخرج قنوات ما وراء الطبيعة لتربطه ببداية أحداث كبرى أو كوارث مناخية مصطنعة. أما الحقيقة العلمية والدينية فكل ما يثار يوم 6 يونيو 2026 أو 6/6/2026 هو مجرد تكهنات مبنية على الإثارة الرقمية ولا أساس له من الصحة علميا أو دينيا. الغيب لا يعلمه إلا الله وحده لا شريك له، والتاريخ سيمر كأي يوم طبيعي آخر تماما، كما حدث سابقا مع تواريخ مماثلة مثل 6/6/2006 و7/7/2007 والتي صاحبتها ضجة ضخمة ثم مرت دون أي أحداث غير طبيعية. والضجة الكبرى المثارة حول تاريخ 6/6/26 على منصات التواصل الاجتماعي لا تعود إلى توقعات فلكية حقيقية أو علمية، بل ترتبط بظواهر تكرار الأرقام ونظريات المؤامرة التي تجد رواجا واسعا على الإنترنت. ولكن ما سر التسمية والرمزية ما يسمى بخدعة الأرقام؟ السبب الرئيسي لاختيار هذا التاريخ في الفيديوهات المنتشرة هو التلاعب بالرقم 6، حيث يروج صناع المحتوى لفكرة أن التاريخ يمثل 3 ستات 6/6/26 عند اختصار عام 2026 إلى 26، وهو الرقم المرتبط في الثقافات الغربية والكتب القديمة برمزية الوحش أو الشيطان أو نهاية العالم.
الحقيقة الرقمية التاريخ الفعلي يكتب هندسيا 06/06/2026 يعني 2026 واختصاره ل3 ستات هو مجرد توظيف ذكي من قنوات وليس له أي جذب هذا للجذب المشاهدات أساسي ليس له أساس أو فلك أو علمي. وأما أشهر الشائعات المنتشرة حول هذا اليوم عند رصد الفيديوهات الأكثر تفاعلا حول هذا التاريخ نجد أن التوقعات تنقسم إلى عدة نظريات خيالية: مزاعم خروج الدجال أو بوابات النجوم. تروج بعض القنوات لنبوءات ببدء أحداث نهاية الزمان أو فتح ما يسمى البوابات النجمية في بعض الدول لتفعيل قوى معينة. انقطاع الإنترنت شائعة مكررة تدعي أنه سيتم قطع شبكة الإنترنت عن العالم بالكامل في هذا اليوم لفرض نظام مالي جديد يعتمد على التكنولوجيا الحيوية. يدعي البعض مشروع الشعاع الأزرق أنه سيتم استخدام تقنيات الهولوجرام التجسيد البصري في السماء لتزييف أحداث كونية أو كائنات فضائية للتحكم في وعي الشعوب. كوارث طبيعية وزلازل مدمرة. فقد خرج بعض مدعي التوقعات مثل بعض القنوات ليربطوا التاريخ بحدوث زلزال مدمر أو تسونامي يضرب مدنا سياحية. أما حقيقة الموقف وحقيقة خبراء الفلك والتوقعات، الفلكيون يؤكد علماء الفلك أن يوم 6/6/2026 هو يوم طبيعي تماما في حركة الأرقام وفي حركة الأجرام السماوية، ولا يوجد أي اصطفاف كوكبي نادر أو ظاهرة فلكية غير اعتيادية تستدعي القلق على الإطلاق. ليلى عبد اللطيف والمنجمون. كما ذكرنا سابقا لم تحدد ليلى عبد اللطيف أي من الأسماء المعروفة في هذا اليوم بالذات في تصريحاتهم الرسمية، وكل ما يحدث هو دمج مقاطع صوتية قديمة لهم فوق فيديوهات تتحدث عن هذا التاريخ لزيادة التفاعل. أما خلاصة القول فالتهويل المحيط يوم 6/6/26 هو مجرد ترند، هو مجرد ترند رقمي استغل لتشابه الأرقام، وذلك لصناعة سيناريوهات سينمائية ومرعبة بهدف حصد ملايين المشاهدات، ولا توجد أي مؤشرات واقعية أو علمية تميز هذا اليوم عن أي يوم آخر في السنة. هذه كل ما نعرفه وما ذكره حتى الذكاء الاصطناعي في هذا التاريخ، وهو يوم 6/6/2026. في النهاية أشكركم وتحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى اللقاء.